وشوف السي تام، كتهددني جاي للحبس، لا يقصالكش من نجي عندك. هادشي اللي كنقول لك صاحبك راه كنرمي الورود، اللي يقصارلكش دير اللي بغيتي. ياك دابا انت كتهددني انا هكا حسيت بانك كتقول لي انت جاي غنعذبك، حسيت بها والله حتى حسيت بها بالله. هذا البلاغ فيه التهديد انك جاي للحبس وغنكرفسوك، وانا نقول لك دير اللي بغيتي، ولكن كلمة حق تتقال. اقسم لك بايات الرحمن يا لا احتفظ بذكرى طيبة على موظف، رغم بعض الحوادث احداث الاستثناء، ولكن بالمجمل علاش كناقشهم؟ شفتهم مساكن كيفاش كيخدموا، وكانت عندي الشجاعة وقلت الحشيش نقص في السجون. انا اللي درت لك الدعاية فابور، ماشي فابور واجبي باش تفهم. وبهذا الموقع انا درت لك الدعاية التامة، قلت الحشيش نقص، قلت العنف نقص، بفضل الكاميرات اللي دارت، بفضل المنسقين، بفضل. علاش كنقول هذا البلاغ؟ انا كنسول واش انت اللي كتبتيه، واش شفتيه هذا البلاغ؟ ها سؤال، واش هذا البلاغ شفتيه؟ هذا البلاغ فيه واحد الشحنة ما عنده علاقة، بلاغ مسيء اللي كتبه ما تصرفش كرجل دولة. انا نقولها لكم، وكما قال واحد المرة دائما كنتفكر الخيام الله يرحمه، قال له سولوه، قال له باش كتعرف الارهاب الخارجي؟ قال لهم كنلقاو la signature. يعني هذا البلاغ la signature بحال التشهير بيا، بحال كيشبه شي افعال اخرى، ما في واحد ما كيفكرش في البلاد وصوره البلاد، فيه نقردك المحرات نهرسك صوره البلاد. شوف دابا جلاله، يقول لك عاود شوف جلاله الملك، شوف.